السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم يا شباب؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله أموركم بخير. اليوم راح نبدأ إحنا وياكم بفيديو جديد واللي هو فيديو إن شاء الله تنظيف طنجرة النينجا. طبعا كلكم بتعرفوا إنه تنظيف طنجرة النينجا شوي بلبك، ولكن إن شاء الله اليوم بهي الطريقة راح ننظفها بسهولة وبدون تعب وبدون عذاب. وراح نحتاج إخواتي بهي الوصفة إن شاء الله لثلاث مكونات رئيسية: الخل، المي، بيكربونات الصودا. راح نحتاج من الخل نص كاسة شراب، المي بدنا لتر ونص مي، أما بالنسبة لبيكربونات الصودا راح نحتاج حوالي 20 جرام أو ملعقتين صغار يكونوا مليانين. بقرب لكم البيكربونات لأنه في عالم ما بتعرفها. هاي البيكربونات، بيكربونات الصودا، طبعا هي بنجيبها من مولات الأتراك أو من مولات السوريين. كمان راح نحتاج لهي الفرشاية، هي الفرشاية بنجيبها من الروزمان أو من الدي ام. هي الفرشاية بتكون بمكان تنظيف الببرونات للولاد الصغار. ليش اخترت هاي الفرشاية؟ لأنه هاي الفرشاية بيجي إلها هون من فوق بيكون بقلبها فرشاية صغيرة، هاي بتساعدنا لتنظيف الأماكن الضيقة مثل عند المروحة. وهلأ بنشوف شلون راح نستعملها بطريقة احترافية. وراح نحتاج للمكيال هون هذا مشان تعيير البيكربونات الصودا، أو إذا ما عندكم ملعقة صغيرة كمان شغالة. ومشان المي إلنا بدنا لتر ونص. كيف بنعير لتر ونص؟ تيجي الطنجرة مثل ما انكم شايفين مرقمة، وهون باللتر، هاي التدريجات هون باللتر، وهون تدريجات بالكوب. فإحنا بنشوف إحنا راح نحتاج هلأ راح نشوف باللتر. هون بنعير للتر ونص، هون بنعير كم كوب. إحنا هلأ راح نعير باللتر. وهلأ بنبلش نضيف المكونات. أول شي بنضيف المي لتر ونص، بنكمل إضافة مي ليصير على اللتر ونص، وهي مثل ما انكم شايفين صار لتر ونص مي. هلأ بنضيف الخل، وهي الخل إخواتي نص كاسة شراب. بنضيف ملعقتين صغار بكربونات الصودا بس يكونوا مليانين. طبعًا راح تلاحظوا تفاعل أول ما تحط البيكربونات، نعمل لهم تحريكة لحتى تدوب بيكربونات الصودا بالكامل، ويطلع الغاز اللي راح يتشكل بتفاعل بيكربونات الصودا مع الخل، وهيك دوبنا كل البيكربونات الصودا بالمي. طبعًا إخواتي مثل ما انكم شايفين غطا الطنجرة ما كتير وسخ لأنه أنا ما بخلي الدهون تتراكم فيها، فكل فترة باعمل لها هاي التنظيفة، بتضل الطنجرة نظيفة تمام. لبين ما يخلص تفاعل بين بيكربونات الصودا والخل راح نعمل هاي الفرشاية بحيث إنه نقدر ننظف فيها المروحة. راح أفرجيكم شلون راح نبلش فيها. أول شغلة لازم نقص السفنجة الفوقانية. شايفين إخواتي كيف قصيت السفنجة؟ قصيت السفنجة بحيث نقدر ندخلها من هون. إذا مبين معكم يعني بصغرها قدر الإمكان بس ما بنشيلها على الآخر كرمال الحديد تبع الفرشاية ما يبين. وشو بنساوي هلأ بنعير إنه لوين بدنا إحنا الفرشاية تدخل، تقريبًا نصها هي، يعني بدنا النص. راح نستعمل بانسة نطعجها بحيث نقدر ندخل الفرشاية بدون ما نأذي الوشيعة. مثل ما انكم شايفين إخواتي كيف مسكتها، وبنطعجها من هون طعجة خفيفة لحتى تصير بشكل زاوية قائمة. بنبدأ هلأ بتشغيل الطنجرة، بنسكر الطنجرة وبنحط على الضغط. راح نحط على برنامج الضغط وبنخلي الإطلاق على الطبيعي أول برنامج، وبنحط الوقت 15 دقيقة، درجة الحرارة على الضغط العالي، وبنتوكل على الله وبنشغل الجهاز. هلا مثل ما انكم شايفين راح تبلش عاد تكون بخار وتجمع البخار، وبعد 15 دقيقة إن شاء الله راح نشوف إحنا وياكم شو النتائج. وهلأ مثل ما انكم شايفين تقريبا راح تخلص، راح نشوف شلون راح تزمر. طبعًا هلأ راح تزمّر إنه خلّصت، وراح تبلّش تفضّي الضغط على أقل من مهلة، كمان تاكل لها حوالي ال15 دقيقة تقريبًا. شايفين هلأ هيك بلّشت تعد عم تفضّي الضغط، أول تزميرة مشان تفضّي الضغط،
وهلأ بس خلّصت عاد الضغط اللي موجود فيها راح تزمّر مشان نفتح الغطا. ومتل ما أنكم شايفين تنفيذ الضغط بشكل طبيعي ما بتشعر نهائيًا بوجود أي بخار بالمطبخ، ولا حتى إنه بتحس خالص إنه هي عم تنفّس الضغط. يعني حتى أحسن من الطبخ العادي إذا كنا عم نطبخ على الطنجرة العادية، راح تلاقي إنه صار المطبخ كلّه بخار، بينما هون ما راح تحس نهائيًا بالبخار، لإنه هي عم تنقّي البخار وتطالعه على أقل من مهلة، بحيث ما يصير بخار نهائيًا بالمطبخ. هلأ صار لها 21 دقيقة كمان لحد الآن لسه ما خلّصت تنفيذ الضغط. طبعًا متل ما أنكم شايفين بعد 21 دقيقة خلّصت الضغط الطبيعي، وهلأ بنقدر نفتحها. لسه فيها ضغط، فيُفضّل بالضغط العادي إنه نفتح بس خلّصت وزمّرت إنه نفتح الباب، نفتح الصمام من فوق لحتى نتأكد إنه ما تم فيها ضغط خالص، وهي بشكل عام ما راح تفتح إذا كان فيها ضغط. نفتح الصمام، وهي العملية إجت بوقتها كرمال الأشخاص اللي بتفكر الطنجرة مو آمنة، فمثل ما أنكم شايفين بعينكم إنه الطنجرة ما راح تفتح نهائيًا طول ما فيها لو قطرة ضغط، فدرجة الأمان فيها عالية كتير. وهلأ بنفتح الغطا. بسم الله. شايفين كمية المَيّة اللي نزلت؟ هذا لسبب إنه البخار طلع جاف بس هوا. منطفّي. بجيب كاسة هاي الشاي، هاي كاسة الشاي نفس الخليط اللي حطيناه بقلب الطنجرة واللي هو خل بيكربونات الصودا ومي. طبعًا بنحط شوي صغيرة ما بنكتر، هاي كرمال نبل هاي الفرشاية بقلب الكاسة. وهلّأ بنبلش تنضيف متل ما قلت لكم، هاي كاسة الشاي بنحط اللي حاطين فيها الخل والصودا وبنبلش نفرك فيها. شايفين إخواتي هاي الفرشاية شو مفيدة؟ بس طبعًا بشوي شوي كمان بدنا نتعامل بشوي شوي كرمال ما نأذي. طبعًا متل ما أنكم شايفين، شايفين شلون عم نستعملها؟ هيك قدر الإمكان، يعني بحيث إنه تنضّف قدر الإمكان، بس بنفس الوقت ما بضغط، يعني ما بتسوي ضغط لإنه مشان ما نزعّل المروحة، بنساوي لها بَلّة بالمي. هاي الطريقة أفضل شي هيك، تحريك يعني متل عم نفرشيها، بس إنه بحيث ما نأذي المروحة كمان. طبعًا أول واحد ما يبلّش فيها بيحسّها صعبة، بس أخدت الواحد إيده سهلة يعني. أخواتي متل ما أنكم شايفين للفرشاية هاي قصّيت الزيادة اللي فوق كرمال نقدر نستحكم فيها أكتر. طبعًا هاي بنتركها خاصة بس لتنضيف طنجات النينجا. بالنسبة لجوان السيليكون هذا لازم يتنضّف بعد كل طبخة تقريبًا لأنه بيلقط ريحة، فالطبخة اللي بعدها بيضل فيها ريحة إذا ما كنا نضّفناه. هذا شلون طريقة فكه؟ بس من تحت بنسحبه سحب، بس بشوي شوي كمان مشان ما نطعج السيخ اللي ماسكه. بنعمل له تنظيفة. بالنسبة لهذا الحساس هذا بس بنحط إيدنا برمي مع سحب، مثل ما انكم شايفينه هذا برم مع سحب. بنطالعه كمان، هذا لازم كل فترة يتنضف كرمال ما يتسكر. بنحطه بالمي ونتركه هلا لنخلص، بنكمل تنظيف هون. شايفين اخواتي هاي الفرشاية بندخلها هيك وبرم، برم أو تحريك خفيف، بس الأفضل برم كرمال ما نأذي. بنتابع التنظيف بهالطريقة، وإذا بدنا نستعمل الفرشاية راح استعمل أنا الفرشاية كمان، أقسى الفرشاية شوي. نعمل لها بلة بالكاس اللي سويناه، بس طبعًا ما بنخلي مي كتير، بس بلة يعني. هلا أخواتي بنرجع بنركب غطا الحساس، بس كبس، كبسة وبرمة
بنبرمه نتأكد إنه تمام، بنرجع بنركب الجوال، بنبلش فيه من تحت، طبعًا هو بيركب على الجهتين، وبس خلّصنا بنعمل له برمة بحيث نتأكد إنه راكب مكانه. وهلأ أخواتي بنحط على برنامج steam واللي هو برنامج البخار، نحط 10 دقايق مبدئيًا كرمال تنضف المروحة بعد ما فركناها بالفرشاية، وبنشوف مع بعض بعدها النتيجة. طبعًا المَي السخنة ما لازم تاكل وقت كتير، هلأ بنشوف. ولبين ما تخلّص راح نحكي بالنسبة للأشخاص اللي عم تسأل يا هل ترى طنجرة النينجا تستحق الشراء والّا لأ؟ كتجربة شخصية أنا بانصح بشرائها لعدة أسباب. السبب الأول هو توفير الطاقة. الأشخاص الموجودين بأوروبا بيعرفوا دائمًا إنه الواحد هون بيسعى لأجهزة تكون بتوفّر الطاقة، فبالنسبة لأي طبخة على سبيل المثال، الطبخة اللي بتاكل على الغاز حوالي الساعة، طنجرة نينجا ما راح تاكل أكتر من ربع ساعة الmax تبعها، الطبخة اللي بتاكل ساعتين بالطنجرة ما راح تاكل نص ساعة أو أقل. وفي شغلة بدي أنوّه عليها بالنسبة لتسخين المي، طنجرة نينجا بتسخّن المي متلها متل الغاز العادي، يعني في أشخاص بتقول لك والله بتطوّل، لأ هي ما بتطوّل، هي بتسخّن المي بشكل طبيعي، متل لمّا بتكون حاط المي على الغاز العادي، فهي بتسخّن بطريقة طبيعية ما بتسخّنش على الليزر، كل ما فينا بيعرف إنه التسخين على سخانة الليزر سريع جدًا، بس هي هون حاطين تسخين وشيعة متلها متل الغاز العادي. مشان تكون صحية وما تسوي أي ضرر، هاي شغلة. فإذا بدنا إحنا نسرّع عملية الضغط لازم نعطيها مي ساخنة وراح تضغط مباشرةً، أمّا إذا تركناها تسخّن بالحالة الطبيعية فتسخينها متلها متل الغاز، ولكن وين بصير الفرق بالوقت؟ الفرق بالوقت بعد ما تسخن المي تكون ضغطة الطنجرة، فهون أنتِ بتعيّر، على سبيل المثال اليبرق، اليبرق من أكتر الأكلات اللي بتاكل طبخ أو اللحمة. من بعد ما تسخن المي راح يستهلك اللحمة أو اليبرق أقل شي حوالي ساعتين، إذا مو ساعتين ساعة حسب الكمية اللي إحنا طابخينها، أما بطنجرة نينجا على سبيل المثال اليبرق إذا كان محطوط تحته لحمة وبدنا نسويه بطنجرة النينجا يعني ماكسيمال بياكل 30 دقيقة راح يطلع هو واللحمة منهنه مثل ما بنقول نحن. أمّا إذا بدك تحطّه على الغاز العادي فانسى، يعني ولا بتاخد النتيجة اللي بتقدر تعطيك إياها طنجرة نينجا، وكمان بنفس الوقت اللحمة كمان بطنجرة نينجا بتاكل بين ال15 لل20 دقيقة سلق بعد تسخين المي، طبعًا الكل ينتبه بعد تسخين المي، بينما على الغاز العادي بعد تسخين المي بدها أقل شي بين الساعة للساعتين حسب الكمية اللي إحنا عم نسلقها، فمن هالمبدأ أنا بانصحكم بطنجرة نينجا لأنها بتوفر وقت وطاقة. وبالمناسبة أنا الطنجرة عندي موصولة على جهاز سمارت يعني بقدر أعرف قد إيه عم تصرف، إذا حابين بالمستقبل إنه نشوف كل طبخة قد إيه مصروفها اكتبوا لي بالتعليقات مشان نصير أكتب لكم قد إيه صرفت الطنجرة خلال هي الطبخة. السبب الثاني كمان بعد الاستعمال يعني ببين معك هذا الحكي إنه طعمة الأكل فيها بتطلع بنكهة طيبة كتير يعني البهارات بتضل بقلب الأكلة مو متل لما نطبخ على الغاز يعني أغلب طعمة البهارات بتروح من كتر الطبخ. وخاصةً بعملية الضغط راح تحافظ الأكلة على نكهة البهارات، وراح تجرّب الأكل بنكهة جديدة وطيبة كتير إن شاء الله. بالنسبة للتنظيف متل ما نضفناها اليوم، إذا كنا عم نحافظ على النضافة كل 3 أسابيع متل ما خبرتكم، راح تتم الطنجرة نضيفة وما راح نحتاج كتير لاستعمال الفرشاية أو المكونات اللي هلأ استعملناها، مجرد نستعمل الخل مع بيكربونات الصودا والمي راح تلاقي لحالها الطنجرة نطفت وما راح تستعمل الفرشاية شي بسيط، فلهالسبب أنا بنصح نعمل لها هي التنظيفة مشان نتم محافظة على نظافتها ونحافظ على نكهة الأكلة يلي راح نعملها، وإذا بدكم طريقة مشان نتم محافظين على نظافة الطنجرة قدر الإمكان بنستعمل مناديل رطبة بتيجي هي للبيبي مخصصة بتيجي بدون عطر بعد كل طبقة بنعمل للغطا مسحة بيتم محافظ على نظافته بنطول العملية لحتى نرجع نسوي لها هي التنظيفة. وهلأ أخواتي خلصت وراح نشوف النتائج إحنا وياكم مع بعض. نفتح الطنجرة مثل ما انكم شايفين المي نظيفة
لأنه ما إلها أسبوع عاملها. اليوم حبيت صور لكم إياها وفرجيكم الطريقة، ولكن إذا أنتم سويتوها راح تلاقوا المي صفرة حسب كمية الدهون المتراكمة على الوشيعة، فكله راح تلاقوه نازل بقلب المي. وهيك بتكون خلصت عملية التنظيف اليوم، ولكن راح ساوي لها مسحة بمنديل رطب فرجيكم كيف بنقدر نمسحها مثل ما انكم شايفين. بنمسحها بالمنديل بدون ما نضغط، يعني مسحة خفيفة، مجرد إن نشيل الدهون اللي تراكمت على الوشيعة بعد عملية الطبخ، وهي خاصة بعد القلي أو الشوي. يعني أكثر شيء بيتراكم على الوشيعة دهون بعد الشوي أو القلي، فبهي الطريقة بتضمنوا إنه الوشيعة تضل نظيفة قدر الإمكان. وآخر شي إخواتي ما بننسى هذا الكاس بعد كل عملية ضغط إنه نشيله وننظفه ونفضّي المي منّه، لأنه كل بخار المي اللي راح ينزل من الطنجرة راح ينزل على هذا الكاس. طبعًا عمليته سهلة، بس بنسحبه بنفضّيه، راح نفضّيه ونغسله، وبعد ما غسلناه بس بنحطّه من فوق أول شي وبنكبسه كبسة من تحت بييجي راكب مكانه. طبعًا هذا ما بنخلّيه يتعبى مشان ما يصير يكب لبرّا. وهيك بنكون خلّصنا عملية التنضيف اليوم لطنجرة نينجا. واكتبوا لنا بالتعليقات إذا عجبتكم الوصفة. وطبعًا بدي نوّه هلأ في عالم بتستعمل الخل وفي عالم بتستعمل الليمون، ولكن الخل مفعوله أقوى. أمّا إذا بدك مفعول أخف، يعني إذا كانت الطنجرة ما كتير موسخة، فكمان نقدر نستعمل الليمون، كمان بيشتغل مثل الخل، ولكن الخل تركيزه أعلى وراح يكون مستوى النضافة بالخل أكتر. ومثل ما أنكم شايفين يعني النتيجة ممتازة. طبعًا المروحة إجباري بده يكون فيها هذا الصفار. هذا الصفار بيصير نتيجة الحرارة، أو أكتر من هيك يعني باتوقع صعب والله. وباتمنى تقترحوا علي بالتعليقات أي طبخة حابين نبلش. والله يعطيكم العافية وشكرًا إلكم.